أعلن التحالف العربي عن تدمير 5 ألغام زرعتها الميليشيات الحوثية قبالة شواطئ بلادنا بالبحر الأحمر. وقالت مصادر التحالف إن قواته نجحت في إزالة وتدمير 5 ألغام بحرية زرعتها ميليشيات الحوثي في البحر الأحمر. وأضافت المصادر بأنه بذلك يكون قد تمكنوا من تدمير 163 لغما بحريا نشرتها الميليشيات الحوثية بشكل عشوائي منذ بدء الحرب عام 2015. وشددت مصادر التحالف على أن هذه الأعمال العدائية الحوثية المدعومة من إيران تهدد الأمن البحري.